السلام عليكم. انا كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد دائما على قناتنا وقناتكم تخفيضات ساره، ودائما مع الجديد ومع الهميتات. وقبل ما نبدا هاد la vidéo نصليو على النبي صلى الله عليه وسلم، وعاد ان شاء الله باش ربي ان شاء الله يبارك لنا في هاد la vidéo ونبداو ان شاء الله la vidéo ديالنا. شكرا بزاف على les commentaires ديالكم، كنقراهم كاملين. خليو لي حتى في هاد الفيديو هذا في التعليق ديال هاد la vidéo في رايكم شنو غادي يكون ان شاء الله المفاجاه. راه ان شاء الله قريبا غيتم الاعلان عند محلكم تخفيضات ساره على واحد المفاجاة ان شاء الله اللي غتكون كبيرة واللي انا متاكدة انها غتعجبكم كاملين. وكيف سبق لي وذكرت لكم في الفيديوهات الفارطه، حاولوا ان شاء الله انكم تبارطاجيو la chaîne surtout هكا في هذه الفترة هذه باش ان شاء الله نوصلوا في اقرب وقت ل 50,000 متابع. وان شاء الله راه ما بقى ليها والو، راه حنا قربنا ان شاء الله بزاف، ما بقاش بزاف ان شاء الله، وان شاء الله نوصلوا. وغادي ان شاء الله كيف ذكرت يتم الاعلان على المفاجاة اللي انا متاكدة انها غادي تعجبكم بزاف. كيف كنقولوا خليكم على القرص، خليكم abonnés في la chaîne، وقريبا ان شاء الله كيف ذكرت غادي نعلنوا عليها. مرحبا والف مرحبا بكم كاملين. الناس كيبغيو يجيو يزورونا في المحل، المحل راه كاين في مدينة تماره في عين عتيق في تجزئه برومو سود مقابل مع مسجد الشرقاوي. لو تجي ديال تماره فوتوا المحطة ديال الافريقية اللي كاينه في عين عتيق والدور الاولى على يدكم ديال اليمين. والناس كيبغوا توصل، حنا كنوصلوا جميع المدن المغربية فين ما كنتو وحتى لباب الدار. ان شاء الله تواصلوا معايا بالرقم ديال الواتساب ونعطيكم جميع المعلومات. والناس كيبغوا le Thermomix، le Kobold، Thermomix Friend وكذلك حتى ال All-Clad راهم كلهم كاينين عندنا. ان شاء الله تواصلوا معايا ونعطيكم جميع المعلومات اللي كتخصهم، وفيهم حتى هما هميزات اللي vraiment زوينين بزاف وان شاء الله يعجبوكم. وبلا ما نطول لكم ان شاء الله نبداو مع اول article كيجي اليوم. اول حاجة نبداو مع هاد القريعات. شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش كيجيو، شي حاجة اللي كتجي زوينة بزاف. هادو تنظموا فيهم شنو ما بغيتو، كاين اللي كيدير فيهم السكر، اتاي، القهوة وما الى ذلك، وكاين اللي كيدير فيهم كذلك حتى القطاني ودير فيهم الروز وتنظموا بهم les placards ديالكم. كيعطيو واحد المنظر اللي زوين بزاف، تخليهم فوق ال potager ولا كذلك حتى ديروهم هكا في les placards، كيجي منظرهم زوين بزاف. ديروا فيهم كذلك حتى المكسرات وتحطوهم مثلا هكا فوق الطبلة، ولا تحطوا فيهم مثلا هكا des biscuits ولا اي حاجة تحطوهم هكا في حدا الركن ديال القهوه. donc كيجيو هكا متعدد ديال الاستخدامات. كاين هذا الشكل هذا فيه القرعة الكبيرة كاع بحال هكا، كاين هذا الموديل هذا اللي كيجي اصغر، كاين هذا. كنحاول نقيس كل حاجة باش يبان لكم الحجم ديالها مقارنة مع اليد ديالي. donc بالنسبة لهذا كيمشي هكا 4 ديال القراعي، الثمن ديالهم كيجي ب 130 درهم، 130 درهم فقط. وكاين هذا كيجي 3 ديال القراعي بحال الا هاد 3 ديال القراعي وما معاهمش هاد الكبيره، donc كيجي بحال هكا le pack، كيجي الثمن ديالهم ب 100 درهم. كتجي هكا كيتغطاو هكا بحال هاد الكره هكا، كتجي هكا بالفرشي وكيجي شكلها vraiment زوين بزاف. استعملوها ان شاء الله لا ما بغيتو، الثمن ديالها ب 100 درهم هكا بثلاثه. نكملوا وندوزو دابا لهاد الطباس هادو. شوفوا ليا ما شاء الله الجمال ديالهم. donc ان شاء الله نبداو مع اول موديل، هو هذا كيجي على هاد الشكل، كتجي هكا التبصيل كله، هذا راه كله بال doré، ما كيبانش دابا هكا مزيان هكا مع الاضاءه، ولكن راه une fois بحال مثلا ناخذ لكم هذا كمثال، voilà راه كيعكس الضوء ملي كيدار هكا مع الضوء، voilà راه وكتجي واحد la qualité ديالو باش مخدوم، راه شي حاجة اللي راقية بزاف. وبالنسبة لهذا كيجي فيه 6 ديال الطباس الكبار، 6 ديال الطباس المتوسطين، و6 ديال الطباس الصغار، ومع 6 ديال الزلايف. كلشي كيجي الثمن ديالو ب 850 درهم، يعني 6 6 6 من الحاجه، بحال 24 pièces هكا في le pack، كتجي الثمن ديالهم ب 850 درهم كيف ذكرت. وكاين كذلك حتى هاد le pack هذا كيجي على هاد الشكل، voilà. donc بالنسبة لهذا حتى هو كذلك كيجي شكله vraiment راقي، شوفوا كيف كيجي ما شاء الله، و la qualité ديالو باش مخدوم وثقيل ما شاء الله مزيان، راه ال qualité ديالو كتجي vraiment ممتازه. وحتى هذا راه البديع الثقيل كيف كنقولوا. واللي زوين في هذا انه كيجيو الطباصل ديالو مختلفين، ماشي بحال فحال، كيجيو هكا الصغير في الاسود، المتوسط في الابيض باش كتهرسوا داك اللون، والكبير هكا في اللون الاسود. donc كيجي متواتي بزاف مع بعضياتو. بالنسبة للثمن ديالهم كيجيو ب 850 درهم، 850 درهم فقط، وشكلهم شي حاجة اللي راقية بزاف. بالنسبة لهادو راه كيمشي هكا 12 صغير، 12 المتوسط، و12 لهاد الكبير هذا، donc كيمشي هكا 3، donc بحال كتجي 36 pièces في le pack. وكاين كذلك حتى بالنسبة لهذا راه en promotion، بان لكم هنا فيه 850 درهم، هو راه ب 800 درهم دابا فيه برومو كيف ذكرت. هاد le pack هذا حتى هذا راه هو كان ب 900 درهم، دابا حاليا راه en promo كيجي ب 850 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا، شوفوا ليا ما شاء الله جديد محلكم تخفيضات ساره. هادو هما اخر ما كاين دابا حاليا في الطباصل، راه هو هذا اخر ما. voilà، شوف كيف كيجي، حتى هو كذلك كيجي كيعكس، وراه الكاميرا ما كتعطيهش حقه، يعني ما كيبانش vraiment داك الشكل ديالو زوين بزاف. كيجي كله هكا بال doré، وداك ال doré كيجي لامع بزاف. voilà، نتمنى يكون واضح. وحتى هما ثقالين ما شاء الله. donc كيجي هكا فيه 12 من الصغير، 12 من المتوسط و12 من الكبير. ملي كتحطوا راه كيجيو فحال هكا. كنحاول لكم بهذه الطريقة باش كيبان لكم في الحطه كيفاش كيجي، بحال كتجي كل زواقه كتكمل اختها. وبالنسبة لهادو كيمشيو هكا كيف ذكرت 36 pièces هكا في le pack، كيجي الثمن ديالهم ب 900 درهم. هذا راه احسن ما كاين vraiment، راه كتلقاوه ب 1200 درهم الفوق. عند محلكم تخفيضات ساره ب 900 درهم، ال qualité الممتازة ال première. نكملوا وندوزو دابا لهاد الديكورات هادو. donc اول حاجة نبداو بها ان شاء الله هو هاد العصفور. donc هاد العصفور كيجي على هاد الشكل، تقدروا تستعملوه ك porte-bougie ولا غير هكا كديكور. هذا راه العصفور الكبير، الثمن ديالو كيجي ب 40 درهم، كيجي كله هكا بالبديع كيف ذكرت. ديروا هنا مثلا شميعه هكا صغيرة ولا تخليوه غير هكا، الثمن ديالو كيجي ب 40 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الفراشة هذه، شوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي شي حاجة اللي راقية بزاف. وهذه كتجي فيها هكا الحجم ديالها كبير، يعني ماشي داك الحجم الصغير. voilà، وكتجي كلها بالبديع وثقيله ما شاء الله، حتى الثمن ديالها كيجي ب 40 درهم فقط. الاشارة بالنسبة لهذا العصفور هذا، تقدروا انكم تاخذوا بحال هاد الشميعات هادو راهم كيشعلوا، كيجي الثمن ديالهم غير ب 5 دراهم فقط. عند محلكم تخفيضات ساره راهم كاينين حاليا وباقا فيهم la promo، الناس اللي كانوا كيسولوا عليهم. ولو كيشعلوا هكا غير من هنايا بحال هكا على هذا الشكل هذا، كيجي شكلهم vraiment زوين بزاف ب 5 دراهم فقط. وكاين كذلك حتى هاد الغزالة هادي كتجي على هذا الشكل. donc بالنسبة لهاد الغزالة حتى كذلك كتجي كلها هكا بال doré وكلها بالبديع، وكيجي الثمن ديالها ب 40 درهم الحجم الكبير هذا. voilà كيفاش كيجي الشكل ديالها، كتجي بحال voilà، كنحاول نوريكم هكا بجميع الجوانب، وكتجي très décorative. الثمن ديالها كتجي كيف ذكرت ب 40 درهم فقط. وكاين حتى هاد البلاطو هذا اللي حاطه فيه، اللي كيجي بحال شكل ديال خليه نحل، وكيجي ما شاء الله كبير. شوف انا حاطه فيه دابا هكا الديكورات، راه vraiment ما عمروهش tellement ما شاء الله كيجي كبير، كيجي على هذا الشكل. ماشي بالضرورة تحطوا فيها كديكورات، تحطوا فيه كذلك حتى حلويات، تقدموا فيه شنو ما بغيتو، كيجي متعدد الاستخدامات. وكيجي الثمن ديالو ب 70 درهم، 70 درهم فقط عند محلكم تخفيضات ساره. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا. بالنسبة للبلاطويات راه جبنا لكم، برعناكم اليوم، جبنا لكم vraiment فيهم الجديد وجميع الاحجام اللي ان شاء الله تحتاجوا. بالنسبة للشكل المربع راه كاين فيه هذا العبار هذا، هذا العبار الصغير كيجي على هذا الشكل. شوفوا وقت كيجي مقارنة مع اليد ديالي، كلهم كيجي فيهم هنايا هم، راه حتى هذا كيجي فيه هنايا هم. donc كيجي فحال هكا. بالنسبة لهذا كيجي الثمن ديالو ب 35 درهم، كيجي الحجم الصغير. وكاين كذلك حتى هذا العبار هذا، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي كبر اكيد من الاخر. voilà باش يكون عندكم هكا فكرة. دابا هكا هذا العبار الصغير ديال 35 درهم، وها الفرق بيناتهم. donc بالنسبة لهذا كيجي الثمن ديالو ب 50 درهم، كيجي على هذا الشكل هذا ب 50 درهم فقط. وكاين كذلك حتى هذا الموديل هذا، هذا الموديل ال ovale، حتى هو كذلك كيجي على هذا الشكل. donc بالنسبة لهذا راه كاين فيه هذا العبار هذا ديال 50 درهم، العبار المتوسط، وكاين فيه كذلك حتى العبار الصغير اللي هو هذا. voilà كيجي الثمن ديالو ب 35 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الساعة الرمليه، شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش كيجي الشكل ديالها، كتجي vraiment زوينة بزاف. كيجي ال support كله هكا بال doré مع الساعة الرملية اللي كيجي اللون ديالها هكا في الابيض، بحال كتجي فيها الرملة في الابيض، وكتجي على هذا الشكل هذا. شي حاجة اللي زوينة بزاف، تقدروا كذلك تساعدكم حتى مثلا وليداتكم، تعطيهم مثلا شي exercice وديروا لهم مثلا هاد الساعة الرملية، كتشجعهم كتحفزهم انهم يساليو فيساع. كذلك حتى بالنسبة للكتابة باش يبقاو ان شاء الله يكتبوا هكا بطريقة اللي اسرع. donc شكلها كيجي زوين بزاف، وكذلك حتى في نفس الوقت كتجي عملية تقدروا انكم تستخدموها. بالنسبة للثمن ديالها كيجي الثمن ديالها ب 75 درهم. راه كاين فيها زوج ديال العبارات، كاين هذا العبار هذا الصغير، وباقي ان شاء الله الكبير غادي ندوزو لكم حتى هو في la vidéo. نكملوا وندوزو دابا لهاد المبيخرات هادو. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجيو هادو، راهم كيبانوا بحال هكا، وكيهم راهم بالبديع، كيبان لكم بحال الا عود، هو راه كله بديع، لتحت بديع والفوق بديع، وكتجي فيه هاد اليديده هادي هكا بالجنب. تقدروا انكم تهزوها، كديروها يديكم هنا مثلا في هادي وتهزوها بها، وكتجي بحال هكا. هنايا هي فين كدير هكا ديك الجمر ديالكم مع داك البخور، وشكلها زوين بزاف. شوفوا حتى ملي كيبقى خارج هكا داك البخار، donc راه كيبقى كيخرج من هاد البلايص وكيعطي منظر لي زوين بزاف. وحتى حجمها هكا كي كنقولوا صغير، ولكن كيجي زوين vraiment بزاف. voilà، بالنسبة لهذه راه فيها زوج ديال اللوينات، فيها هذا اللون هذا الابيض، ومتوفر فيها كذلك حتى اللون الاسود. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، حتى هو كيجي vraiment زوين بزاف. تهزوه بحال هكا وتبخروا ان شاء الله المنازل ديالكم. بالنسبة للثمن ديالهم فكيجيو غير ب 40 درهم فقط. تختاروا ان شاء الله اللون اللي بغيتو، وشكلهم vraiment زوين بزاف. مبخره ب 40 درهم فقط، الشكل ديالها vraiment cute بزاف، غير ب 40 درهم. نكملوا، كاين كذلك حتى هاد القرعة هادي ديال الزيت اللي كتجي كلها هكا بالزجاج، وكتجي غلاقه ديالها هكا بالبومبو، وكتسد vraiment مزيان، راه كتجي فيها كالجلده، وحتى كذلك الفم ديالها كيبقى هكا مسدود، وكيجي شكلها vraiment زوين بزاف. تحطوها هكا في المطابخ ديالكم ولا كذلك حتى هكا حدا الطبيله، donc كيجي شكلها زوين. والثمن ديالها كتجي ب 80 درهم، 80 درهم هكا بحال هذه. حتى كذلك mini carafe، carafe صغيرة هكا كتهز 550 مليلتر للزيت، ولا تستعملوها ان شاء الله ليش ما بغيتو. الثمن ديالها ب 80 درهم فقط. وكاين كذلك حتى هاد الشميعات هادو، شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش كيجيو زوينين بزاف. بالنسبة لهادو كيجيو هكا ثلاثه، كيشتغلوا هكا بالحجره، غير من هنايا. دابا هكا ما ديروش فيها الحجره، كديروا فيها هكا الحجرة بحال ديال ال télécommande، وكيبقاو كيشتغلوا من هنايا. كيبان الشكل ديالهم vraiment بحال الا حقيقي، بحال راهم شمعنيت. والثمن ديالهم كيجي ب 30 درهم، 30 درهم فقط. عند محلكم تخفيضات ساره، شكلهم vraiment زوين بزاف. وكاين كذلك حتى هاد les anneaux هادو اللي تقدروا ديروهم هكا مثلا في les serviettes، تحطوهم هكا فوق la table ديالكم، كيجي شكلهم انيق بزاف. والثمن ديالهم كيجي غير ب 10 دراهم، 10 دراهم فقط. عند محلكم تخفيضات ساره، كيجيو حتى هما بالبديع، وماشي بالضرورة تستعملوا ك des anneaux، تحطوهم غير هكا كديكور، كيجيو كذلك زويونين. وكاين كذلك حتى هاد البلاطو هادو اللي حاطاه فيهم. donc قبل دوزت لكم هاد الشكل هذا ديال خليه النحل، هذا ب 70 درهم، هذا كيجي الثمن ديالو غير ب 50 درهم. شوف قدر كيجي الحجم ديالو مقارنة مع اليد ديالي، ب 50 درهم فقط. وكاين كذلك حتى هاد l'abat-jour هادي، شوفوا ما شاء الله شحال كتجي زويونه، كتجي vraiment راقية بزاف. وفيها هاد اللون هذا، هي راه ماشي doré، بحال داك ال rose gold، donc راقي بزاف كيجي. وكتشعل هكا غير من هاد البلاصة هادي، voilà، غير هنا غير كتضغطوا وكتشعل. voilà، كاين فيها اللون الابيض، كاين فيها اللون الاصفر، وفي هذا ما بين الاصفر والابيض، كتجي زوينة بزاف، وبحال كلها هكا كريستاليه. ومعاها كتجي هكا باش كتشارجا وكتبقى vraiment كدوم مده طويله. هذا راه اخر ما كاين دابا في les abat-jour، هو هاد le modèle هذا. والثمن ديالها كتجي ب 120 درهم، 120 درهم فقط. جديد محلكم تخفيضات ساره. هادشي غير باش فقط الاشاره، بزاف ديال الناس كيجيو كيلقاو انه السلعة تسالات، حقاش بزاف ديال الحوايج ما شاء الله، يعني une fois كنحطوهم فكيمشيو بواحد السرعة اللي خرافيه. donc دائما ملي تشوفوا الحاجة ديروا capture d'écran وصيفطوها ليا sur place في الواتساب، ولا جيو ان شاء الله للمحل في اقرب فرصة باش تكونوا متاكدين انها ان شاء الله راه السلعة ديالكم كتكون هكا مازال كاينه. مرحبا والف مرحبا بكم كاملين. وهادشي اش كنقول لكم ديما، خليكم هكا abonnés في la chaîne باش كتاكدوا انه السلعة une fois كتحط كتوصلكم نتوما الاولى ان شاء الله. كاين كذلك حتى هاد الساعة الرملية هادي كتجي في شكل واحد اخر. هادي كتجي كلها هكا بالزجاج، ما كيجيش فيها ال support، وكتجي هكا فيها بحال كويرات ذهبيه. بالنسبة لهادي كيجي الثمن ديالها ب 75 درهم. كاين فيها هاد الموديل هذا، وكاين كذلك حتى الموديل اللي كيجي اكبر، موديل بحال شكل خليه نحل، voilà. وبالنسبة لهذا العبر كبير كيجي الثمن ديالو ب 85 درهم. حتى هي كذلك كتجي، حتى داك الصوت كتبقى كدير كيجي relaxant بزاف، يعني كيريح الاعصاب، وحتى كتعطي واحد المنظر اللي زوين بزاف. هذه ب 75 درهم، وهذه كتجي ب 85 درهم العبار الكبير. نكملوا، ودائما مع الديكورات، كاين كذلك حتى هاد الاناناسه هذه، كتجي الشكل ديالها فحال هكا. donc بالنسبة لهذه كيجي الثمن ديالها ب 70 درهم، ب 40 درهم، ب 40 درهم فقط. كتجي كلها هكا بالبديع ب 40 درهم، voilà. وكاين كذلك حتى هاد الديكور هذا، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، حتى كذلك كيجي décoratif بزاف وكيجي شكله زوين. donc بالنسبة للثمن ديالو كيجي ب 70 درهم. هذا معيش ما حطيتوه كيجي زوين، يعني كيتواتى مع اي حاجه، والثمن ديالو غير ب 70 درهم. وما شاء الله كيجي كبير، يعني كيجي باين كيف كنقولوا في الحطه. تحطوه سواء هكا في بلاطو فحال هكا، ولا تحطوه كذلك حتى فوق شي folie، كذلك كيجي الشكل ديالو زوين. بالنسبة لهذا البلاطو هذا اللي حاطه فيه، راه هو نفسه اللي دوزت لكم قبل ب 50 درهم، راه هو نفس هذا البلاطو هذا، باش تكون عندكم هكا فكره. وكاين كذلك حتى هاد القراعي هادو ديال الزيت. donc بالنسبة لهادو. كيجيو على هذا الشكل. Voilà، كيجيو هكا بحال bombé. Donc كاين في كيجيو هكا الغلايق ديالهم كلهم هكا بال doré. وكاين هاد العبار هذا ديال 50 درهم، وكاين العبار اللي كيجي كبر منه، donc كيجي على هاد الشكل، كيجي الثمن ديالو ب 60 درهم. كيجيو مسدودين هكا في القدام، وهادو راه ما منهمش كمية كبيره. Donc الناس اللي بغاوهم فسارعوا، تقدروا تاخذوا هكا حتى زوج، وحده ديروا فيهم زيت رومية وحده زيت البلديه. كيجيو زويونين بزاف، الثمن ديالهم 50 درهم، 60 درهم. نكملوا دائما مع عشاق الديكورات. كاين هاد الديكور هذا، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. كاين هاد الشكل هكا ديال التفاحه، donc راه كتجي بحال هكا بحال التفاحة في قلب التفاحه، الثمن ديالها كتجي ب 30 درهم. كاين هاد البعويده هادي او هاد الانانا، هاد ال poire هادي او هاد البعويده، كتجي بحال هكا. نحاول ان شاء الله نوريكم. Voilà كيف كيجي الشكل ديالها. بالنسبة لهادي حتى هي كذلك كتجي ب 30 درهم. وكاين كذلك حتى هاد التفاحه، التفاحة كفيها بحال هاد السنينات هكا، حتى ثقيلة ما شاء الله، الثمن ديالها كتجي ب 45 درهم. وكاين حتى البعويده ديالها، شوف ما شاء الله كيفاش كتجي، الثمن ديالها كتجي ب 45 درهم كذلك. وكاين هاد ال sapin هذا اللي كله كيجي هكا بالبديع، كلشي هادشي اللي كنوريكم راه بالبديع، كيجي في اللون ال doré، كيجي الثمن ديالو ب 50 درهم. حتى هو كيجي كيتواتى vraiment مع اي حاجة حطيتوه، ولا تحطوه مثلا حتى حدا هكا شي تفاحة هكا ولا بعويده ولا بزوج، كيتواتاو بزاف مع بعضياتهم. الثمن ديالو كيجي ب 50 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الزياته هذه اللي كتجي فحال هكا، شكل حتى هي جديد وزوين بزاف. بالنسبة لليد ديالها كتجي بحال شكل هكا ديال اليد ديال بحال الجناح ديال الفراشة، وكيجي الفم ديالها فحال هكا، والغلاقه ديالها كتجي كلها بالبومبو. الثمن ديالها كتجي ب 80 درهم فقط. نحل تخفيضات ساره. وبالنسبة les plateaux اللي حاطه فيهم، راه كاين حتى هاد les modèles هادو. Donc بالنسبة لهادو راه بحال هاد الشكل اللي دوزت لكم déjà ovale، غير هو هذا الكبير ديالو راه كيجي ما شاء الله كبير. Voilà، وراه هما نفسهم اللي حاطه فيهم هاد القراعي باش تكون عندكم فكره، راه هما نفسهم كيجيو ما شاء الله كبارين. بالنسبة للثمن ديالهم راه كيجيو غير ب 60 درهم en promotion، 60 درهم فقط. وكاين كذلك فيهم حتى الشكل المستطيل، حتى هو كذلك راه كيجي ما شاء الله كبير، الثمن ديالو كيجي ب 60 درهم الكبير ديالها. نكملوا ندوزو دابا لهاد الكاس هذا اللي كيجي كله هكا بالبديع، وكيجي فيها هكا هاد la touche هادي ديال ال doré، الثمن ديالو غير ب 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد المقدمة هادي كتجي صغيرة هكا وفيها هكا نخل في الجوانب، تحطوا فيها شنو ما بغيتو، تحطوا فيها هكا المأكولات، ديروا فيها مثلا المكسرات، ولا تحطوا فيها كذلك حتى شي ديكور، ولا تقدروا تحطوها مثلا غير حدا الباب وتقدروا ديروا فيها مثلا الساروت. متعددة الاستخدامات، والثمن ديالها كتجي غير ب 20 درهم. نكملوا وندوزو دابا لهاد الديكور هذا ديال ال flamant rose. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي الشكل ديالو، ان شاء الله نوريكم. Voilà، donc كيجي على هاد كتجي الرجلين ديالو كلهم كيجيو هكا باللون الاسود، وكيجي هكا كله هكا بالبديع في اللون ال doré. الثمن ديالو كيجي ب 80 درهم. وبالنسبة لهاد البلاطو هذا فاش حاطاه، donc كيجي هكا الشكل ديالو دائري، هذا راه كبير ما شاء الله، الثمن ديالو كيجي ب 60 درهم. كاين هاد الشكل هذا، وكاين كذلك حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي اصغر، كيجي الثمن ديالو ب 50 درهم. فالحجم الفرق ديال الحجم بيناتهم هذا 50 وهذا كيجي ب 60 درهم. نكملوا وندوزو دابا لهاد المنظمة هادي. شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش كتجي vraiment الشكل ديالها راقي بزاف، وكتجي فيها على جوج ديال الطبقات. بالنسبة لي انا حطيت فيها هنايا هادو، تقدروا ديروا فيها هكا ديكورات، تحطوا فيها مثلا الحلويات، تحطوا فيها شنو ما بغيتو، كيجي شكلها زوين بزاف. تحطوهم حتى شي ركن ديال القهوة ديروا فيها حتى les tasses. Donc راه كتجي تخدموها ليش ما بغيتو نتوما، كيف كنقولوا الابداعات ديالكم. وكتجي كلها فيها من المراية من هنايا باش تكون عندكم هكا فكره. Donc بالنسبة انا حطيت فيها هذا الشكل هذا ديال الشطرنج، كيجي كبير كله بالبديع، donc الثمن ديالو كيجي ب 70 درهم. حطيت فيها هاد الغزالات هادو راه كانوا vraiment وقع واحد الاقبال اللي vraiment كبير ملي كدوزتهم لكم، وكدرت فيهم واحد البرومو اللي زوينة بزاف، ثلاثة ديال الغزالات غير ب 85 درهم. Voilà، كتاخذوا هادو le trio و vraiment كتهناو، تقدروا تحطوهم هكا حدا بعضياتهم هكا كديكور، ولا تحطوها كل وحده بوحدها، راهم كيجيو الشكل ديالهم زوين بزاف، والثمن ديالهم كيف ذكرت غير ب 85 درهم فقط عند بحالكم تخفيضات ساره. وبالنسبة للثمن ديال le support اللي حاطه فيهم، فراه حتى هو كذلك كيجي en promotion عند محلكم تخفيضات ساره، فراه كيجي غير ب 150 درهم فقط عند محلكم تخفيضات ساره. نكملوا وندوز دابا لهاد الديكور هذا لاي واحد عنده شي حيط مثلا ما كيف كنقولوا ما عرفتوا شنو تحطوا فيه، ولا شي coin ما عرفتوا شنو تحطوا فيه، ولا شي buffet. Donc راه كيجي فين ما حطيتوه كيجي كيتواتى بزاف، وما شاء الله راه كيجي الحجم ديالو كبير. Voilà. وشكلو vraiment زوين بزاف. تحطو غير هكا، غير هو بوحدو، تحطوه مثلا حدا شي vase ولا شي حاجه. donc راه شكلو زوين بزاف، والثمن ديالو كيجي ب 150 درهم، 150 درهم فقط من محلكم تخفيضات ساره. وكاين كذلك حتى هاد ال support هذا اللي كتقدروا ديروا فيه هكا الملاعق والفراش وداكشي، donc كيجي زوين بزاف. هذا تحطوه حدا الشبكة ديال الاواني ديالكم وتغسلوا فيه نيشان الاواني، راه كيجي من الداخل كيجي كله مثقب، donc راه كيبقى كينزل داك الماء وكينزل هكا في التحت في واحد البلاطو اللي تقدروا تحيدوه هكا من بعد وتنطويوه، وكيجي هكا support كله هكا في اللون doré. ولا تستغلوه حتى تحطوا فيه مثلا الملاعق، تحطوه مثلا هكا حداكم في الطبله، donc كل واحد هكا ياخذ المعلقة ديالو، كيجي حتى هو كذلك زوين بزاف. نتوما ما شاء الله تقدروا تبدعوا تستعملوا فاش ما بغيتو، والثمن ديالو كيجي ب 100 درهم. كيجيو بالنسبة لهادو ديالو كيجيو plexiglas، donc ما تخافوش عليهم واخا كيطيحوا ما تهرسوش، حقاش بليكسي غلاس، وهاد كله كيجي بال doré. الثمن ديالو ب 100 درهم فقط. ودائما مع الملاعق ومع les supports، donc كاين هذا الشكل هذا، هاد البيضة هذه، شوفوا لي ما شاء الله على جمال كيجي فيها، كتجي راقية بزاف هاد البيضه. دابا انا راني حلاها، ولكن راه كاين كتسد هكا وكتولي كلها هكا بيضة وحده، وكيجيو فيها هاد الملاعق هادو، donc كيجيو هكا شكل simple، الملاعق الصغار، الملاعق الكبار، كيجيو فيها الفراشط وكيجي فيها كذلك حتى المواس. voilà، donc بالنسبة لهذه كيجي كتهز هكا 6 ديال الماس، 6 ديال الفراش، 6 ديال الملاعق و6 ديال الملاعق صغار. وبالنسبة للثمن ديالها راه كتجي ب 350 درهم فقط، 350 درهم، وكتجي هكا بالغطاء ديالها. voilà، نحاول ان شاء الله نوريكم. donc كيجي على هذا الشكل هذا الغطاء ديالها، والثمن ديالها كتجي ب 350 درهم كيف ذكرت. نكملوا وندوزو دابا لهاد الطباصل هادو اللي انا متاكدة انكم كتسناوهم كاملين. شوفوا لي ما شاء الله الجمال ديالهم كيفاش كيجيو. كيجي اول شكل هو هذا، كيجيو كلهم هكا بال doré، وداك ال doré لامع بزاف، وكيجيو ثقالين و vraiment ال qualité premium ديال البديع. donc كتجي على هذا الشكل، وفاش كتحطوهم مع بعضياتهم راه كيجيو بحال هكا، يعني بحال هذيك الكمال ديال داك العريقات اللي كيجيو فيها، كيجيو كل وحده كتكمل، كل طبسيل كيكمل خوه كيف كنقولوا، كيجي شكلهم زوين بزاف، وفيهم في الجوانب هكا هذيك la touche ديال ال doré. donc كاين هذا اول شكل كيجي فيه 12 12 12 من كل حاجه. كاين الشكل الثاني اللي هو هذا، شوفوا حتى هو ما شاء الله كيفاش كيجي، وكل واحد فيها هكا هاد الشجيره هادي، وملي كتحطهم مع بعضياتهم كيجي بحال الغصن، نكملوا الغصن الاخر ونكملوا الغصن الاخر. donc كيجيو vraiment زويونين بزاف في الحطه، وكيتحطوا كيجيو بحال هكا، باش تكون عندكم هكا فكرة كيفاش كيبانوا في الحطه. حتى هما كذلك نفس الشيء، كيجيو هكا 12 12 12 من كل حاجه. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا، شوفوا لي ما شاء الله الجمال ديالو. donc كيجي فيه هكا الشجيرات مع هاد العصافير هادو، كيجيو على هذا الشكل، شكلهم حتى هما كذلك راقي بزاف، وكيجيو 12 12 12 من كل حاجه. voilà كيف كيجي الشكل ديالهم. ان شاء الله ديروا capture d'écran. وفقط الاشاره، بالنسبة لهادو راه ما كاينش منهم كمية كبيره، donc الناس اللي بغاوهم فسارعوا، surtout الناس هكا اللي بغاو يختاروا هكا في الاشكال. وبالنسبة للثمن ديالهم راهم كيجيو فحال الشكل اللي دوزت لكم déjà من قبل، راه كيجي الثمن ديالهم ب 900 درهم، 900 درهم دابا حاليا en promotion. الناس اللي بغاوهم فمرحبا والف مرحبا، والكميه منهم راه جد محدوده، donc سارعوا ومرحبا والف مرحبا بكم كاملين. نكملوا وندوزو دابا لهاد الشكل هذا ديال الساعة الرملية اللي حتى هو كذلك كيجي زوين بزاف، كيجي هكا بال support. voilà، بحال الشكل اللي دوزت لكم هكا قبل، حتى هو كذلك كتجي فيه هذيك الرملة كتجي كلها هكا في اللون الابيض. وبالنسبة للثمن ديالها راه كتجي ب 100 درهم، ب 100 درهم فقط. محلكم تخفيضات ساره. هذا راه العبار الكبير، العبار الصغير كيجي فحال هكا بحال كيف ما سبق لي وريتكم، وهذا كيجي العبار الكبير ديال ال support كيجي كيف ذكرت ب 100 درهم. وكاين كذلك حتى هاد ال support هذا اللي كتجي كتقدروا انكم تستعملوه هكا ال papier cuisine، donc كيجي vraiment عملي بزاف وشكل ديالو راقي، حتى هو تحطوه حتى فوق الطبلة ديالكم، كيجي كله هكا في اللون ال doré. بالنسبة للثمن ديالو فكيجي غير ب 45 درهم فقط عند محلكم تخفيضات ساره. وكاين كذلك حتى هاد ال veilleuse هادي اللي كتجي كلها هكا كريستاليا الشكل ديالها، وكتجي هكا بال LED، وحتى هي كتشعل هكا، غير كتقيسوها غير في الفوق وكتشعل، كتعطي بزاف هكا ديال اللوينات، وشكلها vraiment راقي بزاف. واخيرا راها حاليا دابا رجعات للمحل، والثمن ديالها كيجي غير ب 100 درهم فقط. Alors voilà، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الى عجبكم ما تنساوناش من les likes، تشتركوا في القناة وكذلك تضغطوا على الزر ديال الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تخليو ليا في les commentaires في رايكم ان شاء الله شنو غتكون المفاجاة الكبرى ديال محلكم تخفيضات ساره، اللي ان شاء الله متاكدة انها غتفرحكم وغادي تعجبكم ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا بكم كاملين، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو ال maximum باش ان شاء الله نوصلوا ل50,000 في اقرب وقت، راه ما بقى لنا ان شاء الله والو عليها. ومرحبا والف مرحبا بكم الناس اللي كيجيو عندنا هكا المحل، الناس اللي كيشرفونا بزيارتهم، وكذلك حتى الناس اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب. كنرحب بكم كاملين. الى فيديو المقبل باذن الله، الى اللقاء.